بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. النهاردة فيديو جديد سهل وبسيط وهيعجبكم جدا إن شاء الله. النهاردة هنعمل مع بعض الكرشة. هنعمل مع بعض الكرشة طاجن في الفرن بطريقة سهلة وبسيطة جدا، وهتعجبكم جدا إن شاء الله. ولو حابة تتابعي معايا الفيديو للآخر ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، تشتركي في القناة لو انت أول مرة بتشوفيني، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد إن شاء الله. وطاجن الكرشة اللي عاملينه النهاردة عاملينه بالحمص. عاملين النهاردة طاجن الكرشة في الفرن بالحمص بتاع الطبيخ. طريقة جميلة جدا وهتعجبكم إن شاء الله. طريقة مختلفة كده لعمل الكرشة. هي ليها طرق كتيرة جدا، بس قلت بقى النهاردة كده نعمل مع بعض طاجن جميل في الفرن، طاجن الكرشة بالحمص، وهيعجبكم ان شاء الله. مش هطول عليكم، يلا نبدأ بقى كده ونشوف المقادير الموجودة معانا. طبعا اكيد معانا الكرشة. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة كده جهزتها معايا هي الكرشة هي زي ما انتوا شايفين كده. اول حاجة بتغسليها كويس جدا لغاية ما توصل معاكي للشكل اللي انت شايفاه. بتكوني بقى الاول منضفاها وشايله الطبقه اللي على الوش بتاع الكرشه. بتبقي شايله الطبقه دي بالكربوناتو والدقيق والملح. وبعد كده بعد ما بتنضف خالص الطبقه دي انت برضو بتنقعيها برضو في الدقيق والملح وبتشطفيها كويس. وبعد كده بقى بتقطعيها قطع صغيره زي ما انت شايفه كده. وهنبدأ بقى دلوقتي نسلقها. جهزت عندي حلة على النار فيها مية كده. وبعدين ضفت طماطمايه وبصلايه متقطعين انصاص، وبعد كده ورق لورا وحبهان. انا كده بضيف الحاجات دي للشوربة بس عشان تديها ريحة حلوة وتشيل اي ريحة غير مستحبة فيها. ضفت كمان فلفل اسود وملح. بعد كده بقى هنزل قطع الكرشة كده عشان تتسلق. المية اللي انا بسلق فيها دي احنا مش هنستعملها في حاجة، هسيبها بقى كده على النار لغاية ما تستوي تماما. تعالوا بقى هنا كده هحضر معايا حلة كده على النار. هننزل كده بمعلقتين من السمنة، وبعد كده معايا بصلاية كبيرة كده متقطعة. وهنبدأ كده ان احنا ندبل معانا البصلة دي، يعني هنخليها تدبل بس، مش انها تبقى محمرة قوي وتغير لونها معانا زي ما انتوا شايفين كده. بعدين هنزل بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم ونقلبها بقى كده شوية ونشوحها مع البصل لحد ما نشم كده ريحة الثوم مع البصل، وريحتهم بتبقى جميلة جدا مع بعض. لو انت حابة تسبكي اي صلصة تعملي فيها اي نوع طبيخ بتبقى حلوة قوي مع بعض. كده اللون بقى تمام جدا. نزلنا بقى كده بعصير الطماطم، وضفنا بقى كده رشة من الملح ورشة من الفلفل الاسود. انا بس مش عايزه اطول عليكم. سيبناها بقى كده على النار لغايه ما اتسبكت وبقت باللون الجميل، باللون اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. نزلنا بقى كده بالكرشه اللي مستويه جدا في التوابل اللي احنا تبلناها بيها. وبعد كده معايا حمص الطبيخ، كنت سلقاه كويس جدا معايا، واديت لهم بقى كده تقليبه بسيطه كده. وتعالوا يلا نضيفهم عندنا في الطاجن يكملوا بقى تسوية مع بعض وياخدوا من طعم بعض كده. حمص الطبيخ مع الكرشة بيدوا طعم جميل جدا مع بعض. والتتبيلة الجميلة والصلصة الحلوة اللي احنا عملناها دي بتديها كمان طعم جميل جدا. ودخلنا الطاجن الفرن وطلع معانا بالشكل الجميل ده زي ما انتوا شايفين كده. طعم وريحة جميلة جدا وممتازة. ولو جربتي الطريقة دي بقى ما تنسيش تقولي لي ايه رأيك في التعليقات. وكده عملنا النهاردة مع بعض طاجن الكرشة بالحمص بالطريقة الأصلية في قناة أكلات مصرية مع أم عبد الرحمن. كل الطواجن الجميلة جدا واللذيذة هتلاقيها موجودة عندي هنا في القناة. ولو انت معايا بقى لغاية هنا من الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة لو انت أول مرة بتشوفيني.
خلصنا فيديو النهاردة، ولغاية هنا الفيديو بتاعنا خلص. اقابلكم تاني فيديو جديد ان شاء الله، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.